بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقفنا في بدايات تدبرنا في سورة المجادلة العظيمة عند تلك الآيات المباركة التي جاءت تبين أشكالا من التناسبات بين خواتيم سورة الحديد ومفتتح سورة المجادلة، ثم ما بين فاتحة السورة المباركة في قوله جل شأنه: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله، وما بين تلك الآية العظيمة في ختام السورة المباركة عن صفات أولئك الذين أطلق عليهم القرآن: حزب الله، الغالبون، المنتصرون، الذين رضي الله عنهم ورضوا عنه. وفي تعرضنا لتلك المناسبات التي سنكشف عن جوانب أخرى فيما نتحدث في تدبر السورة، نستحضر كذلك طبيعة الظروف والبيئة الاجتماعية التي كانت يمر بها المجتمع المسلم الفتي في ثنايا تنزل هذه السورة المباركة. وذكرنا فيما ذكرنا أن المجتمع المسلم كان يتعرض لأشد أشكال التحديات والصراعات، ما بين داخلية من دس المنافقين ومؤامراتهم وكيدهم بالليل ومكرهم بالنهار، وما بين طعن قبائل اليهود في الظهر لذلك المجتمع الفتي وتآمرهم مع المنافقين ومع الكفار من قريش وغير قريش. أما التحديات الخارجية فلم يكن أقل تلك التحديات ما كان يقوم به كفار قريش من تجييش وتجنيد لقوى القبائل العربية المتناثرة في الجزيرة العربية ضد النبي صلى الله عليه وآله وسلم والمجتمع المسلم، في محاولة يائسة لدحر ذلك المد الذي كان قد بدأ ينتشر في الجزيرة العربية، مد القيم الإسلامية، مد نور الإسلام الذي نزل على النبي صلى الله عليه وسلم. كل هذه التحديات والقرآن يتنزل في سورة كاملة تتحدث عن قضايا أسرية بحتة وقضايا اجتماعية، معلنة بوضوح وصراحة شديدة أن هذه القيم التي نزل القرآن بتأسيسها في الأسرة قيم مرعية، قيم مؤسسة على مراقبة الله جل شأنه. ولذلك كان قوله تعالى: والله يسمع تحاوركما، مبدأ أصيل، مبدأ أصيل من المبادئ التي تقوم عليها مؤسسة الأسرة والعلاقات الاجتماعية في المجتمع المسلم، لا غنى لأي مجتمع عنه. أنت تضع القوانين، صحيح، أنت تشرع التشريعات، أكيد، ولربما تضع كذلك غرامات لتزجر من تسول له نفسه العبث بتلك التشريعات والقوانين، ولكنك لن تستطيع بحال أن تدخل في ضمير ذلك الإنسان وتجعل من تلك التشريعات حاضرة بقوة من خلال مراقبة الإنسان لنفسه ولذاته وسكناته وخطراته وأفكاره، إلا من خلال شيء واحد: تعزيز الإيمان بالله سبحانه وتعالى، واستحضار ذلك الإنسان مراقبة الله جل شأنه له في كل صغيرة وكبيرة. هذا ما فعلته السورة المباركة. قضية المجادلة قضية أسرية بحتة، قضية حصلت في بيت عادي جدا من بيوتات المسلمين، وإذا بالقرآن العظيم ينزل فيها سورة تتلى. لنا أن نتساءل:
لماذا كل هذا؟ المسألة ليست مسألة مكان من وقعت له المشكلة، ولا مكانة تلك المرأة كما ذكرنا في المرة السابقة من حسب أو نسب أو مشابه، ولا مكانة اجتماعية. القرآن لا ينظر للناس من خلال المواقع الاجتماعية التي يتبوؤونها، بل ينظر إليهم من خلال قيمتهم وآدميتهم، قيمتهم الإنسانية، ومن خلال ما يمرون به من ظروف وأحوال. ثم إن تلك القضية الأسرية التي وقعت لهذه المرأة التي جاءت تجادل نبينا صلى الله عليه وسلم، هذه قضية تخص المجتمع، ولنا أن نتساءل ونحن في بدايات السورة. نزلت كثير من الأحكام المتعلقة بالأسرة، كثير تعالج أعرافا فاسدة كانت تقع في الجاهلية بغرض امتهان المرأة والإضرار بها والتقليل من شأنها تقييدها وجعل تلك المرأة مكبلة بقيود وضعها المجتمع الجاهلي من أعراف فاسدة تجعل للرجل الزوج السلطة المطلقة في إدارة شؤون الأسرة. جاء القرآن بآياته العظيمة شيئا فشيئا فنسف تلك الادعاءات وكسر تلك القيود وأخرج المرأة من الأسر وأعطى نظرة مختلفة تماما عن قضية الأسرة والزواج. ما جعل مؤسسة الزواج مؤسسة تقع فيها المرأة في الأسر، بالعكس جعل تلك المؤسسة المحضن الأول لتنشئة أفراد أحرار يشعرون بقيمتهم وحريتهم الإنسانية. ذاك أن الإسلام والقرآن من أول كلمة نزلت فيه راهن على حرية الإنسان. إنسان خلقه الله حرا، ما خلقه أسيرا، ولا خلقه لأجل أن يبقى يرفل في الأسر وفي قيود الأسر مهما كانت طبيعة تلك القيود. أعراف اجتماعية جائرة، أوضاع مختلفة، قوانين وأحكام ما تكن. ليس مطلوب من الإنسان رجلا أو امرأة أن يكون في الأسر، خلقه الله حرا. وكلما زاد ذلك الإنسان تمسكا بتوحيده لخالقه جل شأنه، كلما زادت قيمة الحرية التي يتمسك بها، وزاد دفاعه عن تلك الحرية ومقاومة ذلك الإنسان لأي شكل من أشكال الاستعباد أو الاسترقاق أو الامتهان لحريته وحقوقه. هذه المرأة البسيطة المتواضعة التي جاءت تجادل نبينا صلى الله عليه وسلم كسرت قيود الامتهان، كسرت معها عشرات الفصول المختلفة التي عانت منها المرأة في الجاهلية. والقرآن عالج في سورة البقرة المتقدمة في النزول على سورة المجادلة قضية الإيلاء للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر. إذن لماذا في قضية المجادلة والتي تتناول قضية الظهار بالدرجة الأولى جاء فيها قوله سبحانه قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله؟ القرآن العظيم بذلك أراد أن يضع حداً فاصلاً ونهائياً لتلك الأعراف الجائرة. لتلك الأعراف الجائرة التي ولدت عشرات الممارسات المهينة للمرأة، المذلة لها. والمرأة عنصر أساس في تكوين مؤسسة الأسرة. إذا أصابها الذل أو المهانة لن تتمكن من أن تربي جيلا حرا. إنسان الذليل الذي فيه نفسية العبيد وتمارس عليه طقوس الاستعباد والاسترقاق لا يستطيع أن يبني جيلا حرا. فأراد القرآن العظيم بذلك
أن يسدل الستار منذ تلك المرحلة المبكرة في عصر المجتمع المسلم على هذه القضية. قال: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. تقرير عظيم من فوق 7 سماوات، تتنزل آيات بهذه القوة لأجل أي شيء؟ لأجل أن تضع حداً فاصلاً حاسماً لقضية استرقاق الرجل للمرأة تحت ستار الزوجية وخلال مؤسسة الأسرة. بطبيعة الحال الرجل له حقوق وعليه واجبات، والمرأة لها حقوق وعليها واجبات، والمرأة والرجل يعملان سوية في شراكة عادلة مؤسسة على قيم القرآن العظيم لتنشئة جيل حر يعرف ربه وخالقه، فلما عرف ربه عرف ما له وما عليه، فوقف عند أوامره وما خرج على نواهيه ولا على أحكامه، لا في صغيرة ولا كبيرة. وقلنا فيما قلنا أن القرآن العظيم حين يعالج قضايا الأسرة والمجتمع، يعني الداخل، ويؤسس السلم الداخلي في الأسرة وفي البيوتات المسلمة والمجتمع المسلم، يحقق سلما اجتماعيا خارجيا، ذاك أنك لا تستطيع أن تواجه أمة أو عدوا أو تحديا داخليا أو خارجيا وظهرك مكشوف. مؤسسة الأسرة هي ظهرك. الأسرة، الزوجة، الأبناء، الاستقرار الأسري في الحياة الأسرية، هذا الظهر الذي يسند الرجل ويسند المرأة، هذا الظهر الذي يحمي المجتمع المسلم الذي يقاوم ويدافع ويواجه التحديات المختلفة. ما كان للمسلمين أن يواجهوا الأحزاب ولا أن يواجهوا ما واجهوه في دومة الجندل ولا في الغزوات المختلفة التي حدثت في تلك السنة وما بعدها، وظهرهم مكشوف من خلال ضرب مؤسسة الأسرة. من هنا نقولها دوما: الحفاظ على مؤسسة الأسرة والكيان الأسري في أي مجتمع هو من أعظم الرهانات التي لا ينبغي التفريط بها مطلقا تحت أي ضغط من الضغوط. ولنا لأن نفهم، ونحن نفهم جيدا، أن ما تواجهه الأسرة المسلمة اليوم في مختلف مجتمعاتنا العربية والمسلمة من ضغوط دولية بحجة المواثيق والمعاهدات والدساتير المختلفة التي باتت تفرض عليها نماذج للحياة الأسرية تختلف تماما عن النمط الذي وضعه وأسسه القرآن العظيم. هذا يشكل تحديا هائلا إذا ما استطاعت الأسرة المسلمة في مجتمعاتنا أن تحمي كيانها وتحمي قيمها وتحمي مبادئها وتحمي تلك المثل التي تنزلت في كتاب الله جل شأنه وتدافع عنها أمام ذلك الطوفان الجارف الذي بات يجرف تلك القيم ويهزها هزا. لن تتمكن الأسرة المسلمة من أن تواجه التحديات المختلفة، لن تتمكن من حماية اقتصادها، ولن تتمكن من حماية كيانها ولا استقلاليتها ولا حريتها ولا مبادئها. قيمة أي مجتمع في الأسرة التي تشكل المكون الأول والأساس في أي مجتمع إنساني. من هنا كان رهان الغرب اليوم على الأسرة المسلمة، من هنا تسلل إلى تلك الأسرة المسلمة فضرب في العمق بالنواة التي تشكل تلك الأسرة. نحن نقول دوما القرآن العظيم قالها صريحة منذ نزول الآيات الأول في السور المكية: وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى. تقرير هذه الحقيقة يبني منذ اللحظة الأولى أن بناء الأسرة لا يمكن أن يكون إلا من خلال مبدأ الزوجية بين ذكر وأنثى، وليس بين أشياء مختلفة. فما يتعرض له العالم اليوم وما تتعرض له مؤسسة الأسرة في شرق الأرض ومغربها
من هزة عنيفة تريد أن تطعن في تلك النواة، وتبين أن قضية الارتباط بين اثنين، ذكر أنثى وأنثى وأشياء مختلفة، الله أعلم بما ستأتي به الأيام، هذا لا يمكن أن يكون. هذا يضرب المؤسسة من داخلها، هذا ليس حرية، هذا ليس مساواة، هذا عبث وضرب وامتهان للكرامة الإنسانية وأصل الخلقة الإنسانية التي خلق الله الناس عليها. وذكرنا كثيرا ووقفنا طويلا وقلنا أن من به علة أو مرض فليتعالج، ولكن لا ينبغي أن تنقل علته إلى الأصحاء ولا إلى مجتمعات صحيحة فيضرب بها السقم والوباء والبلاء. ولنا فيما وقع من داء كورونا وما واجهه العالم عبرة ودرس. كل العالم وقف وقفة واحدة لأجل أن يواجه وباء يصيب الجسد، فما بالنا بوباء يصيب العقل والفكر والروح ويضرب الأسرة وكيان الإنسان بأسره، وليس فقط جسدا مكونا من لحم ودم. لا تقف الأمم ولا تقف المجتمعات إزاءه وقفة واحدة جادة. تدبروا معي في القرآن العظيم كيف يعالج ويفتح الأبواب لشتى المعالجات التي تحمي كيان الأسرة. قال قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. ولنا أن نتساءل، امرأة من عامة المسلمين، وذكرنا في المرة السابقة ليست بمشهورة ولم تتبوأ مكانة معينة وليس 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 وليس، المهم واجهت مشكلة أسرية تجادلك في زوجها. تدبروا معي كم تحمل هذه الكلمات المفردات في أول آية في السورة من قيم، مبادئ، توجيهات وآداب وتشريعات لكل امرأة ولكل زوجة تجادلك في زوجها. واحدة من أعظم حقوق المرأة أنها حين تواجه مشكلة معينة مع الزوج ترفع تلك الإشكالية إلى مستوى هنا المستوى القضاء، تجادلك في زوجها. ولكن تدبروا معي في عمق الآية القرآنية، قال وتشتكي إلى الله. تدبروا معي هذه المرأة كم من الأشياء في خطوة واحدة قامت بها مجتمعة. أولا قالت، لأن القرآن قال قد سمع الله قوله، إذن هي لم تكتم ما حصل معها، صرحت به، أظهرته للعلن، ما خجلت، ما توارت وراء الأنظار ولا وراء ستر البيوت، واستترت على تلك المشكلة التي واجهتها. واحدة من أخطر التحديات التي تواجهها الأسرة المسلمة والمرأة والزوجة المسلمة اليوم أن في مجتمعاتنا هناك ظاهرة سلبية فيها ربما شيء من الإيجابية إذا عولجت بطريقة جيدة وحكيمة. التكتم، التستر على المشاكل الأسرية. قضية التكتم والتستر على المشاكل الأسرية ومحاولة معالجتها داخليا ليست دائما تكون في صالح الأسرة. ثمة مشاكل أسرية معينة إذا تم التكتم عليها والتستر عليها ستأتي بأشياء سلبية جدا كارثية على الأسرة. إذن قول ثمة مواضع معينة ينبغي للزوجة المسلمة الحكيمة العاقلة المسؤولة تعرف متى تتكلم، متى تقول، ومتى تسكت، متى تعالج قضاياها الأسرية في داخل بيتها وبيت الزوجية وتستطيع أن تقوم بحلها، ومتى تخرج تلك المشكلات خارج إطار الزوجية وإطار البيت. هذه القضية
حين نقرأ في كتب السير وأسباب النزول سنجد ملخص القضية أن المرأة قد جاءت إلى نبينا عليه الصلاة والسلام تشتكي. هي لا تريد الانفصال عن زوجها، هي لا تريد أن يتحقق ما كان يتحقق في السابق في الجاهلية من حكم الظهار. المرأة تصبح معلقة، لا هي زوجة ولا هي مطلقة. لا تريد الانفصال عن زوجها، لا تريد تحطيم بناء تلك الأسرة وذلك البيت المسلم، لا تريد هذا. السؤال يتبادر للذهن، إذا كانت لا تريد ذلك لماذا رفعت القضية إلى القضاء وإلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ بمعنى آخر، لماذا صعدت القضية؟ ألم يكن من الأولى أن تتكتم على المسألة ولما يتراجع الزوج ويدعوها إلى الرجوع إليه تنهي الموضوع بأقل الخسائر وكأن شيئا لم يكن؟ لماذا ما قبلت من الرجل الزوج أن تعود إليه حين تراجع الزوج عن قضية الظهار وقال لها أنت علي كظهر أمي، ولكن بعدها تراجع ودعاها إلى نفسه؟ لماذا رفضت؟ لماذا امتنعت؟ لماذا وقفت قالت حتى يحكم الله ورسوله؟ ثم ما هذه الشجاعة العظيمة في هذه المرأة المسؤولة، مرأة عادية من نساء المسلمين تمتلك كل هذه الشجاعة، كل هذه الحصافة، كل هذه القدرة التي تنم عن قوة الشخصية، فتقف في وجه الزوج وتقول له أبدا لا تصل إلي حتى يحكم الله ورسوله. ثم ما هذا الضمير الحي اليقظ الذي تمكن القرآن العظيم من أن يقيمه ويحييه في النفس الإنسانية، حتى يجعل من ضمير الإنسان شاهدا على نفسه، مراقبا لخلجات الروح وسكناتها وحركاتها وأفعالها وهي في عقر دارها. ما هذه القيم؟ ائتني بقانون، أي قانون من القوانين التي يضعها البشر تصل إلى هذه الصرامة والمراقبة التي وصلت إليها هذه الأحكام العظيمة التي نزل بها القرآن. له المثل الأعلى، لله المثل الأعلى. هذا الكتاب من لدن سلطان ومن لدن حكيم عليم، فكان سلطانه على النفوس قويا حاسما صارما، لا تجد لأي قانون ولا تشريع من السلطان والهيبة ما لسلطان هذه الآيات العظيمة في النفوس. يا للآيات العظيمة التي حكمت القلوب والأرواح والحياة الإنسانية في ضمائرها، في خلجاتها وسكناتها، قبل أن تحكم في محاكم أو تصل إلى أروقة المحاكم. لماذا سمع الله لهذه المرأة المسكينة البسيطة المتواضعة؟ هذه امرأة رفعت شكايتها إلى الله قبل أن ترفعها إلى رسوله صلى الله عليه وسلم باعتباره القاضي. هذا أدب وتشريع عظيم لكل امرأة وزوجة ضاقت بها مشاكل الحياة الزوجية. أول من تشتكي إليه هو الله سبحانه وتعالى. تدبروا في دقة المفرد القرآني، قال قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله، قبل أن ترفع شكايتها لمحكمة ولقاضي ولأحد، رفعتها إلى الله سبحانه وتعالى. شيء ينم عن عمق العلاقة الإيمانية الوجدانية الروحانية بين تلك المرأة والله سبحانه جل شأنه في علاه. سأل الإنسان هل الزوج والزوجة بحاجة إلى هذه العلاقة؟ بكل تأكيد. أنا أعرف لماذا تفاقمت مشاكلنا الأسرية، لماذا أصبحت في بعض الأحيان بيوتنا الأسرية
كأنها الجحيم، شدة الصراخ والعويل والمشاكل، ضعف العلاقة مع الله سبحانه وتعالى، رجالا ونساء، صغارا وكبارا، في ضعف. ما أصبحنا نشتكي إلى الله. على فكرة الشكوى إلى الله ليست بضعف، الشكوى إلى الله قوة. من أعظم مفاتيح القوة أن ترفع شكواك إلى الله. والشكوى في أصل معناها إحساس بالوجع، بالحزن، بالألم، بما ألم بالإنسان من ضر. ولذلك يعقوب عليه السلام قال: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. أنت تشكو، هذا الفعل، فعل الشكاية، بمعنى أنك تصرح بما قد ألم بك من حزن، من ألم. تدبر معي في الربط بين قوله جل شأنه: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. ففعل الشكاية لا ينفك عن التصريح بما قد ألم بها. نزلت بها كارثة أسرية، أصبحت بين نارين: نار أن تمشي وراء ما قاله زوج المرأة ودعاها إليه، وعودة الحياة إلى مجراها الطبيعي وهو قد قال لها: أنت علي كظهر أمي، وأن تبقى أسيرة لحكم الظهار وهي لا تعرف ما هو حكم الظهار، لأنه لم يكن قد نزل فيه حكم من الله جل شأنه، وهو عادة قلنا كان يمارسها الناس في الجاهلية، إضرارا بالمرأة وامتهانا لها وكسرا لشخصها ولأنفتها، حتى تشعر أنها هي كما يقال كالخاتم في يد الرجل يحركه كيفما يريد وكيفما يشاء. يقول لها تعالي تأتي، يقول لها أنت عليك ظهر أمي، صارت كظهر أمي. جاء القرآن فنسف ذلك. المرأة كيان مستقل، شخصية حرة، ليست بزواجها في مؤسسة استرقاق ولا امتهان، تأتمر بأمر الله جل شأنه قبل أن تأتمر أو تأخذ أو برأي زوج أو ما شابه، أو تنزل عند حكم زوج. فقبل أن تفعل أي شيء تريد أن تعرف ما حكم الله ورسوله في القضية هذه. قال: والله يسمع تحاوركما. تدبروا معي في دقة المفردة القرآنية، في موضعين لا ثانية لهم في كتاب الله جل شأنه، لا ثانية لهما. ذكر جدال وحوار، قال تجادلك، وقال يسمع تحاوركما، وقال في الكلمة الأولى في الآية: قد سمع الله قول التي تجادلك، وقال في نفس الآية بصيغة المضارع: والله يسمع تحاوركما. يعني في مرتين، في موضعين، في آية واحدة، سمع ويسمع تحاوركما، وسمع بصير في آية واحدة منذ أول آية في هذه السورة المباركة. لماذا؟ تأسيس لمبدأ أصيل: أن يا أهل البيوت رجالا ونساء عليكم أن تعلموا وتدركوا وتستحضروا أن سمع الله محيط بما تقولون، فلا تقولوا إلا خيرا، ولا تنطقوا إلا بالصدق، ولا تتفوهوا إلا بما يرضي الله ورسوله. فقل لي أي جهاز مراقبة في الدنيا، كل الدنيا، يستطيع أن يصل إلى هذا؟ لا يستطيع. ولله المثل الأعلى. ثم ما الفرق بين تجادلك وتحاوركما؟ الجدال أصل الكلمة مراددة بين مختلفين، ولكن فيها شدة، فيها نوع من أنواع النزاع، وهذا هو الجدال. ولذلك القرآن يقول: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
ممكن تكون الرغبة في الجدال أو الغاية من جدال طرف مع طرف آخر الوصول إلى ما يريده هذا الطرف الذي يجادل، ممكن. ولذلك القرآن يقول: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن، لأنكم وأنتم تجادلون أهل الكتاب تريدون أن تقوموا بإيصال الحقيقة وبيان الحق من الباطل، وهذا حق. ولكن القرآن يقول: ولا تجادلوا إلا بالتي هي أحسن. في حال المراددة بين الطرفين لا بد أن يكون محكوما بالتي هي أحسن وليس فقط بالحسن. أحسن الوسائل، أحسن الطرق، أحسن البراهين، أحسن أساليب الحجاج. من هنا تعلم المسلمون ومن القرآن، وحول مبادئ وقيم القرآن أوجد المسلمون علم الجدل والمناظرة، وكانوا رواد هذا العلم وصناع ذلك العلم وبناته الحقيقيون. تدبر معي في الكلمة التي جاءت بعدها، قال: والله يسمع تحاوركما. الآن انتقل، هي تجادل. لماذا تجادل؟ القرآن بهذه الكلمة يعبر عن الحالة النفسية الصعبة الشديدة التي كانت تمر بها هذه المرأة. مرأة على وشك أن تفقد بيتها، وعلى رأسها تقع مسؤوليات الأطفال، وشكت ذلك للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، صرحت به، قالت: أنا كنت شابة وصغيرة وذات مال وجمال وكذا، والآن لما وصل بي الحال وتقدمت بالعمر وعندي مسؤولية الأولاد والأبناء، إذا به يقول لي: أنت عليك ظهر أمي، ماذا أفعل؟ إن تركت أولادي وفارقته لأني ضقت به ذرعا وبأسلوبه وطريقته في الكلام، وتركت ورميت الأولاد، ضاع الأولاد والصبيان. وإن أخذتهم معي نؤت بحملهم، ما استطيع أن أقوم بمسؤوليتي، فماذا أفعل؟ هذه امرأة كانت تعاني. الآيات تعبر بلفظة تجادلك عن حالها النفسية. تدبروا في القرآن العظيم، آيات القرآن بتلك المفردات الفريدة والفرائد القرآنية، لأن في مفردات وفي فرائد قرآنية. هذه المفردات القرآنية العظيمة ومنها تجادلك محملة بالمعاني النفسية التي تعبر عن تلك المرأة وعن الواقع الذي كانت تعيش فيه وطبيعة الحالة النفسية التي كانت تمر بها. تجادلك. أما لو جاء بكلمة تحاورك لم يكن لتلك المفردة ذات القوة التي تحمل الحالة النفسية التي هي عليها. هذه امرأة غاضبة حزينة متألمة، فيها أسف، فيها أسى، فيها خوف، فيها قلق، فجاءت مفردة تجادلك تعبر عن حالها أعظم تعبير. لما جاء بمفردة والله يسمع تحاوركما، النبي صلى الله عليه وآله وسلم بخلقه العظيم الذي وصفه القرآن بأنه على خلق عظيم، وإنك لعلى خلق عظيم، لديه من المواصفات القيادية التي يجدر بكل قاض وكل مصلح أسري وكل حكم وكل من يتعرض تربوي، استشاري، مستشار، أخصائي، كل من يتعرض لمعالجة القضايا والمشاكل الأسرية أن يقتدي بهذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. النبي عليه الصلاة والسلام من خلال مفردة والله يسمع تحاوركما تمكن من أن يمتص الغضب والقلق والخوف والأسف اللي عند هذه المرأة، فحول الجدال التي هي ابتدأت به إلى حوار، فقال الله جل شأنه والله يسمع تحاوركما. ما الفرق؟ الحوار
يفترق عن الجدال أنه مجاوبة أيضا بين طرفين، ليس بالضروري أن يكون على اختلاف، لأنه كلمة حوار حتى الحروف الحاء والواو والراء تختلف تماما عن الجيم والدال واللام، حتى في الحروف، في بنية المفردة. الحوار فيه هدوء، والله يسمع تحاوركما، في أخذ ورد وتجاوب بين الطرفين بغاية الوصول إلى نقطة اتفاق وحل المشكلة. تحول جدال المرأة صاحبة الشكوى إلى حوار. قال والله يسمع تحاوركما. المطلوب منك يا قاضي، يا مستشار، يا أخصائي نفسي وغير نفسي، يا حكم، يا مصلح بين الزوجين، إياك أن تبقي نغمة ونبرة الجدال على حالها. بحكمتك، بفطنتك، بفهمك، بالتزامك بقيم القرآن، ينبغي لك أن تحول من الجدل إلى الحوار. فإذا حولت قضية الجدال إلى حوار، أصبح الطرف الذي أمامك المتضرر المرأة في حالتنا وقضيتنا هذه في حالة من الهدوء النفسي الذي هو أحوج ما تكون هي إليه، وأنت إليه، والقاضي إليه، والأسرة إليه. نحن في معالجة قضايانا ومشاكلنا الأسرية والمجتمعية أحوج ما نكون إلى الهدوء، نحن أحوج ما نكون إلى الحوار والتحاور، وليس إلى الجدال والتجادل. تدبروا في القرآن كيف يربي، كيف يعالج، كيف يحل. بعد كل هذا يأتيك متشدق أو جاهل ويقول لك القرآن من عند النبي صلى الله عليه وسلم، بل هو من لدن الخبير اللطيف العليم السميع البصير. والله يسمع تحاوركما. فالمطلوب كل من ترفع له قضية أن تكون تلك القضية والمناقشة حول تلك القضية تحاور، فتشعر الطرف الذي أمامك أنك تريد أن تصل معه إلى نقطة مشتركة، أرضية مشتركة، أن تصل إلى حل. أنت تريد حل، أنت لا تريد أن تعقد المسألة. الإنسان بطبيعته، خاصة صاحب الشكوى، صاحب المشكلة، خاصة المرأة، لما تشعر بأن الطرف الذي أمامها يريد أن يساعدها، يريد أن يحل المشكلة، لا يريد أن يؤزم المشكلة، لا يريد أن يعقد المشكلة، يريد أن يصل معها إلى حل، ماذا سيحصل لها؟ تهدأ. ونحن أحوج ما نكون إلى الهدوء في أجواء حل المشكلات الأسرية والمجتمعية. إحنا واحدة من المصائب التي تؤجج المشاكل الأسرية في بيوتنا الصراخ والغضب والعويل، العنف، سواء كان عنفا لفظيا أو في بعض الأحيان يصل حتى إلى العنف الجسدي. هذه كارثة. بعض الرجال والنساء حين يغضبون وتحصل مشكلة في البيت يقوم برمي كل شيء بين يديه، يرمي الهاتف، يرمي صحن، يرمي بدون وعي. أنا أتساءل بالله عليكم، أي مشكلة هذه من المشاكل تحل في ظل هذا الجو المشحون؟ هذا جو يؤجج المشاكل والنزاعات والصراعات، بل يزيدها تفاقما وخطورة، قد تصل إلى حتى وقوع جريمة، يا جرح يا قتل يا. ماذا بعد العنف اللفظي؟ عنف الجسدي. ماذا بعد العنف الجسدي؟ جريمة، هو في حد ذاته جريمة. تدبر معي في القرآن كيف يعالج. لابد أن نصل إلى نقطة التحاور
حتى نستطيع أن نعالج مشاكلنا الأسرية من أعظم الأمور، ليس فقط الأسرية. هذه من أعظم الآداب، آداب القضاء التي ينبغي أن يتعلمها القضاة، أنك تصل بين المتخاصمين والمتنازعين إلى نقطة التحاور حتى تعرف كيف تحل الأزمات الموجودة عندك والمشاكل. مبدأ آخر: والله يسمع تحاوركما. تحاور الظالم والمظلوم، تحاور الزوج والزوجة في عقر دارهم ومخدعهم. اعلم أن الله يسمع تحاوركما. إذا علمت أن الله يسمع تحاوركما ماذا ستقول؟ تقول منكرا من القول وزورا؟ أبدا. إذن لماذا يقول الناس وبعض الأزواج منكرا من القول وزورا؟ ساعة ضعف، لحظة ضعف، لحظة ضعف لمراقبة الله جل شأنه في قلوبهم ونفوسهم. لا يقول الإنسان منكرا من القول وزورا إلا حين تضعف مراقبة الله جل شأنه في قلبه وروحه. أما لما يكون الضمير حي وأنت تستشعر مراقبة الله سبحانه وتعالى لك، وتستشعر أن الله يسمع ما تقول حتى لو كان ما تقوله همسا، وأنه يعلم ما في خاطرك حتى ولو لم تنطق به، هنا تتهذب الخواطر، هنا تتأدب الكلمات، هنا تصحح الأخطاء، هنا تقال العثرات، هنا يتجنب الإنسان المشاكل ويتجنب أن ينطق بكلمة تهوي به في غضب الله جل شأنه ونقمته والعياذ بالله. قال والله يسمع تحاوركما، مبدأ من المبادئ. تدبر معي في الربط بين هذا المبدأ وبين ما ستعالجه السورة بعد ذلك من مشكلة النجوى الاجتماعية، والتي سنأتي عليها. هذه مشكلة ليس فقط اجتماعية، مشكلة سياسية عالمية لا تحاكي المؤامرات والدسائس والمكائد في وضح النهار أمام الناس وأمام العلن، تحاك من خلال المناجاة، الإصرار بها. كيف يعالجها القرآن؟ والله يسمع تحاوركما، مبدأ أصيل. فإذا ما استقرت هذه الحقيقة في النفوس وأيقن الناس أفرادا وأسرا ومجتمعات ومنظمات وهيئات وجبهات وأحزاب أن الله يسمع تحاور البشر وأن الله سميع بصير، وقفوا عند حدوده، ما تجاوزوا، وما حصل الاعتداء ولا الظلم ولا الدسائس ولا الإيقاع بالآخرين ولا إهانتهم ولا امتهانتهم ولا إذلالهم ولا الجرائم التي تحصل في العالم الذي نعيش فيه. يا له من مبدأ عظيم، كم نحن بحاجة إلى استحضاره اليوم، أفراد وأسر وبيوت أوشكت أن تهدم، ومؤسسات ومجتمعات وشعوب وأمم. الله يسمع تحاوركما، إن الله سميع بصير. هذه السورة ما عادت مجرد معالجة لقضية أسرية عابرة، لا، بالفعل آيات سورة المجادلة وضعت حداً فاصلاً حاسماً لمختلف القضايا والمشاكل الأسرية، من الإيلاء، من قضية الظهار، من قضية مشاكل أخرى كانت تقع في المجتمع الجالي، ممكن أن تقع أيضاً في المجتمع المسلم في أي وقت في أي زمن. بعض الرجال أو الأزواج
ليس بالضرورة أنه يقول أو يصرح بأنه آلى من زوجته أو ظاهرها أو ما شابه، ولكن يتركها هكذا كالمعلقة. تدبر في القرآن كيف يدخل في ضمائر البشر ويضع حدا فاصلا. إن الله سميع بصير. فإذا ما قويت هذه الآية العظيمة في النفوس، كم من مشاكل الأسرة ستحل. أنا أستطيع بكل ثقة ويقين أنا أقول أن غالب المجتمع، المشاكل التي تقع الزوجية، مشاكل التي تقع بين الزوجين وفي محيط الأسرة والمجتمع، ولكن في الأسرة تحديدا، غالب هذه المشاكل تحصل بسبب ضعف استحضار معنى وقيمة وتطبيق هذا الجزء من الآية: إن الله سميع بصير. ولو استحضر الأزواج والزوجات هذا الجزء من الآية في حياتهم لتجنبوا عشرات مئات الخلافات والمشاكل الأسرية التي تقع في بيوتنا، والتي قد يؤول بعضها حتى إلى الطلاق وتفكك الأسرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.